عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. الفيديو هذه باش نشوفوا فيها لاجام اوبتيمالز ايفن اوت. شنو هي لاجام ايفن اوت؟ لشكون ننصحوا بها، والحاجه الاخرى كيفيه الاستعمال، وهي حاجه اكيده ومهمه. نبداو نحكيو على لاجام ايفن اوت وعلى المشكل اللي يخلينا نستعمل لاجام ايفن اوت. هو مشكل اللي العباد الكل تقسم منه، اللي هو ليتاش. الجام ايفن اوت شنو باش تعمل؟ باش تحاول تفتح البشره نتاعنا، دونك تنحي لي تاش برون، وهما دي تاش اللي يطلعوا لعده اسباب كما نعرفوا، اسباب خارجيه والاسباب الداخليه اللي هما باغ اكزومبل انت خدت في تريتمون ان ديريغلومون هرمونال بعد ما ولدت باغ اكزومبل، ولا حاجه كيما هكا، ليكسبوزيسيون اللي هي برشا في الشمس هذاك يعمل لي تاش برون. نبداو نعرفوا شنو هما لي تاش برون وكيفاش يجونا لي تاش برون. دونك لي تاش برون هما ماده تخلقها تصنعها البشره نتاعنا، اسمها ماده الميلانين. بون نورمالمون الافرازات تاع ماده الميلانين ما نشوفوهمش احنا، دونك اشاك فوا ونصير تجديد خلايا دونك الميلانين تخرج، سوف كو فما عوامل اللي هما اللي يخليو الميلانين هذيك تقعد محصوره في البشره نتاعنا، وذاك علاش لا تاش ديما تبدا جويده، من بعد بشويه بشويه تغماق، من بعد توسع بالكدا. دونك هوني الاسباب شنو هما؟ الاسباب نجمو يكونوا اسباب تاع عوامل خارجيه كيما الشمس، دونك كي نقعدوا برشا في الشمس، كيما ما نعتنيوش بالبشره نتاعنا وما نحميوهاش من الشمس، دونك هذاك اللي يخلي لي تاش برون يطلعونا. والعوامل الداخليه اللي هما كيما لو شونجمون هرمونال، دونك الهرمونات بعد الحباله باغ اكزومبل، ولا ناخذوا في دواء ولا حاجه، دونك هذوما الكل يخليو البشره نتاعنا تطلع الماده هذيك اللي هي لي ميلانين، تعمل لنا لي تاش، معناها لي تاش مارون اللي نشوفوهم في البشره نتاعنا. هوني لاجام اوبتيمالز ايفن اوت هي اللي باش تعاون البشره نتاعنا باش تلقى النضاره نتاعها الحاجه الاولى، اي او ميم طون زادا باش نحيو لي تاش برون ونردوا البشره نتاعنا موحده، دونك لون واحد ما غير لي تاش لا حتى شيء. دونك الجام اوبتيمالز ايفن اوت هي اللي باش تعطينا ريزولتا نتاع بشره موحده، دونك لون واحد، دونك نحاو منها لي تاش الكل. هوني الحاجه الاكيده هي لازمكم تعرفوا كيفيه استعمال الجام هذيا باش تلقاو الريزولتا المطلوب وفي ظرف وقت قصير. كيفاش نستعملوا لاجام اوبتيمالز ايفن اوت اللي متكونه من 6 برودويات. دونك لو برودوي الاولاني اللي هو جيل نيتوايون، من بعد باش نلقاو التونيك، لو كونتور دي زو، سيروم، الكريم دو جور والكريم دو نوي. اول حاجه نعملها هي نظف البشره نتاعي بالتونيك وبالجيل نيتوايون. دونك بيان سور الجيل نيتوايون قبل باش نقول لكم كيفاش. الجيل نيتوايون هو هذا، دونك نبل وجهي بالماء، ناخذ شويه جيل نيتوايون، نعمل دي موفمون سيركولير على وجهي الكل كيما هكا. كيف لازمني نبعد على الكونتور دي زو. لو جيل نيتوايون يا جماعه ماهوش معمول باش نظفوا بيه العينين نتاعنا، دونك جوست لو فيزاج، ومن بعد نشلل بالماء. اون فوا شللت بالماء باش ناخذ ان كوتون ديسك باش نحط عليه التونيك نتاعي اللي هو هذا، ونعدي لو كوتون القطنه هذيك على الوجه الكل من غير ما ننزل بالقوي، دونك نعديه ليجيرمون على لا سيرفاس الكل نتاع الوجه. باهي اون فوا تعديت ليتاب هذيا اللي هي ليتاب تاع النيتواياج، دونك نظفت البشره نتاعي، توا باش نعطي الاحتياجات اللازمه للبشره نتاعي باش نجم نحي لي تاش برون. اول حاجه نبدا بها هي الكونتور دي زو. باش نستعمل كونتور دي زو هذا، دونك هوني نحط لو برودوي على يديا كالعاده ونحطو على لونسومبل تاع الكونتور دي زو. دونك نبدا من الكوان انتيريور حتى لهوني وانا ننزل. الحاجه الاخرى اللي نجم يعملها الكونتور دي زو اوبتيمالز ايفن اوت هو ينحي زاده الهالات السوداء، يعني لي سيرن ولا لي باش اللي تلقاوهم زاده في الكونتور دو لوي، وهذايا زاده بالتكنيك تابليكاسيون. دونك لازمكم تركزوا وتنزلوا باش نجموا نعاونوا لا ميكرو سيركولاسيون تاع الدم، دونك الشعيرات الدمويه باش يتعدى الدم فيها ونحيو لي سيرن نتاعنا. توا بعد ما كملت الكونتور دي زيو، دونك شنو باش نعمل؟ باش نستعمل السيروم اللي هو اكثر برودوي مركز في الجام اوبتيمالز. دونك كيفاش باش نستعمل السيروم؟ نحط اون دوز دو سيروم على يديا، نوزعها على لونسومبل نتاع الوجه نتاعي تاع البشره، ومن بعد نعاود نرجع ونعمل بريسيون كيما هكا على لونسومبل دو فيزاج. باهي كملت من السيروم باش نتعدى نحط
لا كريم دو جور في النهار ولا لا كريم دو نوي في الليل باش نوريكم كيفاش. دونك هذه لا كريم دو جور وهذه لا كريم دو نوي. دونك ناخذ شويه برودوي بيان سور ملازمكمش تحطوا برشا على خاطر ديما البشره تمتص لا كونتيتي اللي هي حاجتها بها والبقيه تخليها على سطح البشره وهوني نولي ما عادش نصلح في البشره نتاعي مي باغ كونطخ قاعده نهلك فيها. دونك ديما لازمكم تحطوا الكميه اللازمه اللي هي ماهيش برشا. دونك نحط الكميه على ايديا كيما عملت كيف مع السيرام باش نعمل مع الكريم دو جور ولا الكريم دو نوي. دونك نوزع البرودوي على لونسومبل نتاع البشره نتاعي ومن بعد نرجع نعمل ابليكاسيون كيما هكا وهكا تكونوا كملتوا الروتين كامله. دونك ننصحكم جوست حاجه بركه. دونك تبعوا طريقه الاستعمال هذيا. والحاجه الاخرى الابليكاسيون لازم تكون في الصباح وفي الليل. تستعملوا الروتين هذيا مرتين في النهار. دونك دقيقتين في الصباح ودقيقتين في الليل ماهمش برشا تعرفوا من بعد تبداو تستعملوا في لاغام انه دقيقتين سي لارجومون سوفيزون. دونك الحاجه اللي ننصحكم بها اللي هي لازمكم تواظبوا باش تلقاو فريمون ان ريزولتا رابيد. الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه اللي هي افيكاس. راهو كي تستعملوا بالطريقه الصحيحه اي او ميم طون ديما تستعملوا مواظبين في الصباح وفي الليل دونك بنظام تلقاو ريزولتا بارفي. ان شاء الله تكون الفيديو هذه عجبتكم ونفعتكم. دونك انا نقول لكم كان اعملوا دي بارتاج واعملوا دي لايك على الفيديو هذه اي سورتو اعملوا لي كومونتير نتاعكم. N'oubliez pas de vous abonner على الباج يوتيوب تاع اوريفلام وتوا نقول لكم باي باي نتقابلوا في الفيديو الجاي.